السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعين قناة أسواق الشهيدي داخل المغرب وخارج المغرب، مرحبا بكم. اليوم معنا إن شاء الله فيديو جديد. اليوم غادي نوريكم بروكار آيا صوفيا في هذا اللون هذا اللي فرشناه. غنوريكم الشكل كيفاش كيجي. بالنسبة للمخاد الصغار درنا لهم هذا الشكل هذا، درنا لهم ال simple في الجناب، درنا الورده وسط هكا باللسان. اجي شوف معايا اللسان ديالها، الشكل ديال اللسان. بالنسبة لل face الثاني درنا من 3 pièces، 3 pièces ديالو هو هذا. بالنسبة للمخده اللي تكون اللور درنا من هاد anti-tache carreaux، الشكل ديالو كيفاش كيجي، الشكل ديال ال anti-tache. بالنسبة للعماره المخدة يمكن الانسان يحطها هكا كيفاش كتكون محطوطة، يمكن يقلب عاوتاني على الوجه الثاني ديالو، كيعطيك عاوتاني ديكور اخر. ولا تقدم هادي تجيب هادي القدام هكا كيجي الشكل ديالها بحال هكا. بالنسبة للمخده الشكل اللي درنا ديال المخاد، درنا ال uni هنا 3 pièces، جوج لسانات، لسان من anti-tache في ال gris الشكل هكا. بالنسبة للمخده، المخدة درناها كبيرة، الشكل ديال المخدة الشكل ديالها باش بحال هكا. الى هاد التوب هذا فيه double face، ال face هكا مفتوح، ال face الثاني درناه كامل ورده، فيه اللون ديالو هذا مغلوق في gris، الارضية ديالو gris مغلوقه. وبالنسبة لهاد اللون هذا rose bébé هكا بالباج كيجي الشكل ديالو تبارك الله زوين. بالنسبة للمخاد ديكورات درنا الشكل هكا، درنا ال anti-tache gris، درنا ال uni ديالو، درنا عاوتاني اللسان، درنا لي مونين هنا كيعطي عاوتاني واحد الديكور زوين. بالنسبة للمخاد كما كتشوفوا الشكل، جينا هنا تل عاوتاني تل الفرماجه درنا بهاد ال simple هذا بال uni ديالو. بالنسبة للمخده ديال الفرماجه درناها صغيرة باش ما تضركش لنا l'espace ديال الزواقه ديال العود، الشكل ديالو على المخدة ديالو درناها صغيرة. درنا لها ال galon هنا باش نزيدو شوية الديكور. المخدة هكا الشكل ديالها كتحط هكا بلاصة نيت الزواقه ما كتبانش. بالنسبة للتلميطه راه درناها في الشكل ديالها، هي التلميطه هي هادي المخاد. وثاني جينا عاوتاني الفرماجه الاخرى، عاوتاني درنا عاوتاني نفس الشكل اللي كاين في الفرماجه الاولى والمخاد الشكل ديالو. بالنسبة للشكل هو كما كتشوفوا. نخليكم مع جولة في الصالون ونتلاقاو من بعد. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغفر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغفر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغفر. لما يكسر قلبك قل يا ربي. لا تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يأمر. لما يكسر. شفنا الصالون كيفاش فرش ونظره شاملة على الصالون كيفاش جا. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم. ندور عاوتاني بالنسبة لل rideau، درنا الخدمة هادي اللي ولات دابا، يعني درنا ال panneau هنا من الفراشة، هادي فراشه صغيرة، الشكل ديالها كيفاش كيجي تبارك الله زوين. العقيق كما كنخدموه ال mouliné كيجي حتى هو الشكل ديالو مع زوين. بالنسبة لهنا الوسط هكا خلينا l'espace خاوي، درنا التوب ديالو، التوب اللي هاد الخاميه هادي منبته بالعقيق، الشكل ديالها كيفاش كيجي. زدنا هنا عاوتاني درنا panneau اخر، panneau اخر كيجي ال rideau تبارك الله زوين. بالنسبة لهاد الشكل هذا، يلاه الموديلات اللي خارجين دابا جداد بال ombrage ديالو محدود هكا، الشكل تبارك الله ديالو زوين كما كتشوفوا. وبالنسبة للجناب عاوتاني كنديرو ombrage، الشكل ديال ombrage، ال rideau كما كتشوفوا طلع تبارك الله زوين. ما تنساوش ان شاء الله ال partage، اي واحد شاف الفيديو ان شاء الله يبارطاجيه، ومرحبا بكم في قناة أثواب الشهيدي. السلام عليكم.